هيا هادني ازول فلاون عطاش عطاش وغيليف زرا موفيغ سويس تقابلها زرا سويس تقابلها استطصى avec le sourire زرا بلي le sourire هكيا le sourire هكيا il dérange il dérange يعني يهوية مسكارة ومن بعد دعاية قالوا لنا الناس الشعبوية هيا نبداو الشعبوية أيني يا كيتشاق وذم أثيا ذو قارويو السعيغة كيران أي قدزم أثذك يخفى كلسيو هيا سنعاود اشتي بريدة عدي غيم وماريتو قذاب هاين يا كيتشاق وذم أثيا ذو قارويو السعيغة كيران أي قدزم أثذك يخفى الكلسيو ماشي ذني كانت حبسم روح تطفم لحضوري اشتي يا بريدة عدي غيم وماريتو كذا خلي ولا طريق نفوتو على شراكم خايفين منا لا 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 ايوا قلت تسلم لا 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 زرامي يونواز هذا دابا استقصيت يونواز اسميت كار لا ريفوليسيون دي مصر ومن بعد ما كنت زرام فغند ميدان التحرير ميت فغنا ميدان التحرير من بعد زرام سوا شوت يعقوب المبارك ايش كاع سند البلطاجيه ايش كاع سند البلطاجيه هو يركب حاشاكم الزايله هو يركب داغيول هو يركب داوديو الزمن دا في المزيان دي ميدان التحرير ثمدي اثنين الى عندي با ديال الجزيره ساوني نانيد سي طابو واش انت تعبر على واش صرا في ميدان التحرير ناس تزرم من الانظمه هاكي لشوذ المرضى كل انظمه هاكي يحكم انت مورا هاكي ناسي المزيان اثناء دي عصر تويتر والانترنت والفيسبوك اما الانظمه ما زالت في عصر الجمال والحمار والبغاله إن يسلو الناس ماشي عسكرية لولا مدنية ماشي عسكرية لولا مدنية ماشي عسكرية إن يسلو الناس أثبت لها كان شيطان لو الناس ساتيد نسمك تيغاتي رحم ربي إن يسيس عاود فلتي صدصان ستو فرانغي تيظلو السود النغس أفوس نبغى نرميد وعني تروزوم مثل مثل سيسماني لا مثل مجد الجدران يضر يستقى باش تتسرو الشفيغ يملاي بابا غف سميت فرا سي مصري دي صدواضو الشفيغ يملاي بابا غف سميت فرا سي الاماراتي دي صدواضو زرا ما يثمثلنا شحال يشبح وسا شحال يشبح وسا هي التيكلتا يثمثل ذي الواجب ذي الواجبيه اللي يون دينا مرد مكتين اين رون مدن اين يزلن اي ذمن اين عتسبن مدن غفتو يدوث ذي زرفاني زايريا هي التيكلت مراتني دن مكتين الى قنفد الى قاتني دن مكتين سكرا القدر دم قران الساقين تقولني تبوا الساقين تفسوث 80 يغدي زدوكلن ذا سمكتين تفسوث 80 مي شحال يبردان اللي تضرات تفسوث ماشي ديوث تفسوث خاصو لما كل مرة تعدي تفسوث هذا بو يتسوي الشتوى يوكن هذا رزاق وجيجن يوكن هذه السنقرة كوين يمغين زرم بلي دي 62 يثمثن دي 62 يثمثن يكرد
وكذوذ ينوى يحلد ثيل الليل ينوى يحلد ثيل الليل خاطر ثيل الليل اينو من قرن لانديبوندونس ذا شوت ما إلا نزيك بابا يتسقوذ لادمينيستراسيون ومازال كاينين الساكي يتسقوذ لادمينيستراسيون ما إلا نزيك بابا يتسقوذ غادي يروح على بريغاد الساكي مازال تسقوذ غادي يروح على بريغاد ما إلا بابا يظلين يتسقوذ غادي يروح غير السبيطار الساكين كاين يتسقوذ غادي غير السبيطار إلا كان يخص الاستقلال كاينه خاطئ إلا كان تيخصن ذا يجيك جانا لمين دي 62 زضمند ويذ أورن معين ساعة تبنى كدو دا زايرين بوين الحكم الزور الدراع القتيلة الموت ذاينيك جانا لمين ثيل اللي نيقلا قاتلين تسيل اللي ثيل اللي نسويسي قلا قنوالين إنا يسو فنان لوني سايت من قلات إنا يس تشتغل بريدا عندنا إنا يس تشتغل نوالين مالوريزمون دي 62 مثلا غلقند في بوران يمين طفنا مكان أوروميا ذاينيك جانا لمين كرن ديال كازن أطاس ديكسن أنسترحم مكا في كربوين يموتن ديال الثورة سكربوين قاعد تبن سكربوين ورن حذري وسا 62 يكرد ورقاز اسمي حسين يتحمد الله يرحم ربي يناد باللي ثيل اللي نصح لانديبوندونس نصح سي tout simplement la consécration des droits et libertés du peuple algérien, mais surtout du droit à l'autodétermination du peuple algérien. حق تقرير مصير الشعب الجزائري. واش معنى حق تقرير مصير؟ يعني الجزائريين سيفاس ننسن سراي نسن راه خثيرن ذا شو وفريد راه يغن. مالوريزمون كنت زرام الحكم سكوا السنين راه الساعه الساعه 7 جزائريين. وبدات تفسوت 63 تفسوت ديال البنتي اللي وين يدي ظلفن لو ملتي بارتيزم يدي ظلفن لي بلوراليزم يدي ظلفن التعدديه كل التعدديات التعدديه اللغويه التعدديه الثقافيه التعدديه السياسيه التعدديه الاعلاميه خاطر ما رايلينا كوينورار نتللي وين تسواضوا منني مدن. C'est quoi le champ démocratique? Le champ démocratique, c'est un champ qui réunit tous les champs. Le champ politique, le champ artistique, le champ médiatique, le champ du savoir, le champ de l'expression, le champ médiatique. C'est ce qu'on appelle le champ démocratique. Mais le pouvoir à Knizram, ici, فتفلا ثمغلين وحادية النظرة وحادية التوجه إيسي فتفل أنا غنتوالي سيوث نتات نتوالي كان شك بغات نوالي لا يجيك جانا لمين تفسوت 63 أما كنت زرام في كلاد الأرواح إيمين 450 لي ميليتون انترني يغلنين ملايين بظن عفور بين بلا ما ندرد ويقاذاك يجي تعتب السواد ذو قاذي بليسين ذو قاذي يضمن ذو قاذ مازال راسا ذي الحيين مازال شفان الجروح نتسوات بوسنيا شدونا يتمثل تبن لي ميليتون قبل ديال سواسا خاطر الساكين اقلق لاباس كوميم بارابور الويكاد وميت وقت ووال يا دان يركز نتيلاوين عدان الوقاس ذو قيد والزمار راه نتقض إلو كنا نتقض اديني ضوال انت ذات هذا في ضيمانيك مردو في ضريمانيك ديال الحبس هذا في ضيمانيك عندها زمر درات زردي مانيك دي نيتليض هذا في مانيك ديه جبان. Combien des hommes de valeur, et je cite, Karim Belkacem a été assassiné, Khider a été assassiné, Ali Msili a été assassiné, et je passe سمي درنا نويض هاد الحقا غرسن او ديني غا شحال يصعب الوقت بوسنيه دينيك جانا لمي امنو يتكمل خاصو لما تاسي عويقا ذو منو غنا ثوضت في سوت 80 اسمي ضبط في سوت 80 الى كنزر بالليل شويه الوقت قبل في سوت 80 لا لي ميليتون بوليتيك
لا لي ميليتون يقصادن الحبس، لا لي ميليتون يقدشن دي لا كلونديستينيتي. إمين إثيكل تزوارا après depuis 62 يساد دالمولود ترحم ربي دالمولود معمر إوا كنا يخدم لا كونفيرونس ديال لونيفرسيتي تيزي وزو غلقنا ستيبورا وتجينا راه غادي يهضر يمين هاتا ديال ثمو سنين إين المذن غلقن تيبورا إوا السنين les étudiants, les enseignants, les militants, ils ont décidé أداوين تاقرا ولا يقلان زداخل نتساويت أتي تشوفوا غنسابريد إيه كنسينا العربي بن مهيدي أرميو بالثورة إلى الشارع يحتضنها الشعب بين يقدر أنا السنية يتفقد ووال زداخل نتساويت يفقد السابريد يمين ترفدن يرقزن رفدن يرقزن يقبل الحكم قرحانين الناس الناس معطوب سيسكي كدا كيتني تشقعان اتشابين سيلفان تربا غير تيزاد لحون اسمحني تشقعان ايوا كنا ضرزن في كلين تفسوت 80 ارقازن قبل الحباس قبل العذاب قبل القهر ايوا كنا هاد الجن إمغاني وكنا هاد الجن الزريعة ذك وكان يكرزوا فلاحي وكن هذه يرجو الغلا ثرنا تفسوت 80 ثرنا تفسوت 85 وديني غاستاكين سيس منون سيس ميو سيس بوسمكتين نتفسوت 80 انا ارتجميل ثم قران انا ارتجميل ثم قران يدعى عبد النور علي يحيى إمي يقلان ديوان بوكادي قنوغن غفي زرفن بومدان إمي دي 85 إلا لو بريزيدون دو لا ليغ de la Ligue algérienne de défense des droits de l'homme. سكيميرين 86 صدرات تفسوس خاصو لما ماشي تمقرانت تفسوس نويهران أكو تفسوس لونيفرسيتي دو كونستانتين ذاين يجي يبوين ذاين يجي يزرعان يدي كان افوت يتفسوت 88 تفسوت 88 عندها يدي فغويدوت السثرت ثيل الليل السثرت هالسيرم السثرت يوكلنا ديفا سي الحكومه مسباطلين لو سيستيم دي بارتي يونيك زرام تفسوت 88 ثبيت ولاد نتسات اين يخلص وجدو ذا زايرين سيدا منيس سلموت سلي ميليتون يديفاني منسن لانو كذيك تعقبنا راسا سي تفسوتني يرناد سيرم إمين نسرم نناد مثلا يونا محسن يتحمد يقعش حياتي ساكو الغربة السيعفو ربي الصوض الرحمة 1990 يغلدر ثمورتي يناد الساقي تفسوت بوالساقين إلا كان نجرب ريد إوا كنا ندو غيثو ذيكتو ذيثو كدوز إوا كنا نتشو على راد فير أما كنت زرام اللي حكم نيك يغلين اللي حكم نيك نغاني يغلين يديو غالن إميرن إمي يرزان أكو السير ميزايرين أنحو غار تكدوز ذينيك جانا لمين أما كنت زرام نكشم ذو قوينو من سمان العشرية السوداء إيدي جلان سلخسارة مقرانت ذي ترويحين لقوين ساعة مورث ذي الحاجة إقلاقا هذه سبد يسغ الهبة النفي زايرية تفسوت تسوي التفسوت ألميد الحق تفسوت تبركان تفسوت تبركان تبركان أي غار خطر ذي المزيين مازال ورعاد غلثن الدونيت وفندي منسن يفريت نذابو يقداش نذابو يقتل نذابو les jeunes se sont fait tuer, assassinés avec des balles explosives, certains à 1 kilomètre des brigades de gendarmerie. Le prétexte, que les gendarmes étaient en position de légitime défense. Une commission d'enquête, mais la commission d'enquête, comme toutes les commissions d'enquête, كل مرة يضروا الحاجة ناس تخمم لا كوميسيون دونكيت وكل مرة خدم لا كوميسيون دونكيت إوا كنا نضغم من تيدت تفسو تبركان تقلات
سلموت تقلات سوغيليف هاد سميتها كان يتمثل باللي يويقاد النيغي كاع مدني ما نسن هاد جبدني طوضة شنو نسن غا في الزناد غا فراش 16 سنة 18 سنة اما كنت تسكلن باللي نقول اش وراتني حاسبا تسكلن ولا شو راتني دياوين زدات لا جوستيس وكن هاد تحاسبنا فين خدمن غا فين زرعان درذا الرحبة ذي ذمن غير مدن زرام الحكم سكواسنا للساقين يكمل دي كركاس 20 سنة بوتفليقة سنوام دغا بوتفليقة اللي يقيم 20 سنة دغا كان وحدس دغا بلا ما رفدن توات يثران غافتويات بلا ما قبل نوات يثران غافتويات بلا ما عمذن وات يثران غافتويات هذا الكذب ذوي قاذ يظلين يثيد يبوين يثي رفدن 20 يسكواسن خاصو لما نقدو ذا دايرين يلتكلت ما لا يسعون اون اوكازيون اي نو فوت با ينا يشتاقي في زمر ذا السويض اكل يسمى بغا ذا استفرض ما يمكنوك تبدو غير سوفوسيو هكذو ذا دايرين ذي يلتكلت ما لا تخدم انتي خيداس ما لا تسفيد انتي كركاس ما لا خدم الفوتو نسعي المعنى الجزائريين دا شو سندي قيمن ورتروحوا هنا تسكن ديال لي زيليكسيون والحكومه كين يعرض يوكن يعاود اشاك فوا يتبدل وذم اشاك فوا يتشبح كان سي برا اكن سينا دا سليمان سوف لا يشبح يرقم زداخل مثل ديال يركع ارتقرا يتمثل تفسوتاكين امو فلاح يكتسينا كان يكزرعان ويرجع ارمي دوزها شتوا ارمي يسوا وكال يوغال تفقد الزريعه ثم غيث بحير الساقين ثقرا ولا الجزائريين الجزائريين كن ملان فغند تبدا دي خرطه ازكاني دي خنشله دي 22 فيفريي 2019 تروحك دي ثمورتنا الجزائر خاصو لما الحكم يعرض يوكنا ذي يرثي لسان زرم من دانا تزرم باللي لو بوبل الجيريان est uni malgré tous les pièges. Il a suffi qu'un procureur de la République prenne position, demande le bara'a pour les gens du Hirak. Le peuple algérien a soutenu dans toutes les wilayas du pays le procureur de la République. Il a suffi qu'un policier a assumé sa position, a démissionné, et bien c'est tout le peuple algérien qui l'a soutenu. Il a suffi qu'un imam dénonce le pouvoir, c'est tout le peuple algérien qui l'a soutenu. Il a suffi qu'un employé des postes de télécommunications, il يقوم الوزير سوين اللان لو بوبل الجيريان يبدي يدس اكنيسي هو يعرض الحكم هذه قالتي كركاسه ذي بضومي زايرين دي حريشن ما يزمير يستخدم ثالوفت اما كنت زرام نسنجاق يمازيغن يوكن هذا يعرض هذا يرز الحيران نيا نسني ميرنايات مثلا يوكن هاد سناثن لا ريجيون دو لا كابيلي ضمعان يوكن هذا وين يرسن لي زوت ريجيون دو بيي مي تاغوشتا الاسطوانه ياكين تحكيت كاين السنيت ديجا 1980 سميت كانت في 86 شو يخدم الحكم يبويد شرا لي جون وصفنت انت ما بانونتيزي وزا ماشي تخدم فينا غنفه غدا درغي سميت ومن بعد سكنن كرا ساعدنتني ديال لا تيليفزيون اثناء لي جون اون كابيلي صرغنا المصحف ارنا نسكنن تربات تربات كاين نسنا كان تورا نتواليثن تاوين دوك لي بورطابل تصورني وكنا ذا وين زرامزن يعني وكذا في كذا راه نشيد الزو هذا وين تودر
يوين زعني مسسن السني بوسني زعما تحسن الفند خدمة لاكارت جيوغرافيك ونا ناس القبائل حبوا يديو العالم وحدهم فقيسي 80 ماشي بوسا مازال راه تيقضلين يبغى تسكفل الناس مازال سينا كاين تيقصدين نواغزن التريال انوان غير سواه من مدن اسي فيني يا مون كابيتان ما نبيعوش هكا سينا زرم تقسيطاكين زرم تقسيطاكين سي فينا مون كابيتان ما نبيعوش لأن هي هناك التي يثرى نفسه تيصرف مقنين أم بعد يتزهوث مقنين أم بعد إساسي سي ثمانية ظنا مقنين نظن ماشي مقنين يتغنينا مقنين وغيليف لأنه يلا نتكرا دي ريجيون أغيلف قرنسا مقنين دونك يسعى مقنين داخل لاكاج ويسعى مقنين ديال الحياة نسيت عاشا مقنين ومن بعد يونواسي هيا يكري تاكاس يكسس تاكاس كيطين تيسكشميتر داخل لاكاج يكسس دا مقنين يسال حس داخل لاكاج ناس فين يا مون كابيتان ما نبيعوش ما انت فين يا مون كابيتان ما نبيعوش هو تتفاهم انت شو المعنى هكا قصقرنا راه غتندغني يحبط معنوية الجيش خاطر شت كان ياخذ محبط معنوية الجيش اسمي الله قائد القوات المسلحة وزير الدفاع رئيس الدولة في الشريط وراه يهدر وراه ينطق وراه يستنطق يمرني يحبط معنوية الجيش يمرنا نجي تكليخا القنوات كي ورن معين يمرنا واش خاطئين هو ثاني سمر مشاه يحرك ونهار يحرك يدو هو حكم ولا ثاني سوالتي زنا هذا وانتو ذا شنو حشمنا راه اسميك السنسر غف تودرين اسميك السنسر غف تمورتنا الجزائر لانه كوني كبد الناس تنيا نبدي وكنز نر الهيبه غي تمورتنا الجزائر ننات بركات في كركاس بركات تسكلي خمو يذوذ نوال تضصان غير الجناز إميرن وكذاكي وكطبيلا إميرن كثنا كدانوك ذي قفافا هسا كي ثورا وغالن أما زماني عدان أمي كذاكي عدان مي ارتقى رانك ثورا ما شمزي ثورا ثنولفات في كراولا يقرف ذني الصغ تيساس بوكذو زايرين دوك سمر بودا انا ماذا سمروا فلا دي الشرق على ماذا الغرب سيون ووال نكونين الندى تروحا أتروحا نكونين الندى تروحا أتروحا إلى قد سلام لا يجي زرا ما شو مرة يضر ثنيون من الراي وضو السغ فلاس زرع يا اليوم دينا غيتصوب الصاي والصاي مانيس فلاس ثم زواروث لو كاركتير باسيفيك دو نوتر ريفوليسيون زرا ما سبوا الساكين اشو خدمن تقليبا دكارانا عندها غير فنيه لي وعندها خفافان زرا من البوفوار كاع وندك ا بوبري اون ايماج لو بوفوار كي ياخذ ان كرون اسبيراتور ياخذ ان كرون اسبيراتور يشعل ثار الشاب او نخفيف كان يا تيسو أنتو راك مصل لي الصولد لي كوستيم هكاك مصل لي الصولد وزير التجارة هناك راك مصل لي الصولد وني بغانا ديالها كوستيم وتعطينا رحنا عندنا التعليق نقول لهم انتخابات مع العصابات ما كانش انتخابات مع العصابات ما كانش انتخابات مع العصابات والزرا ما يتمثل عشان معليش عشان تخدم تيفرانين تخدم تيفرانين كي غام في كذا كي عدان مي vous allez avoir quoi
Inès, qu'est-ce qu'il est de Gaulle pour sa mère? Ce n'est qu'un enfant. Qu'est-ce qu'il est de Bonn pour sa mère? Ce n'est qu'un enfant. Il a carré Et puis أتن خدمند الرئيس النسان وبصح ندير تزرد باللي الرئيس ويزمير هذا يروح dans aucun pays du monde au risque de voir tous les Algériens de la diaspora, de la communauté algérienne à l'étranger se mobiliser. Bien sûr, nous allons profiter de cette occasion pour adresser un salut de respect à la communauté algérienne à l'étranger, à tous les citoyens algériens qui sont à l'étranger. والجزائر تفتخر بكم. ومن بعد ما تصوب un président, un chef d'État qui n'arrive pas à effectuer une visite dans aucune wilaya du pays. Ça pose un problème. Donc finalement, politiquement, أو في الإقامة الجبرية. Mais نكون أخلا ذو قبريد. نكون نيجت فنتامورت نكون أخلا ذو قبريد. لا يجيك جنايز مثلا ومن بعد أدرنون un parlement. Mais أدرنون un parlement أصلا شبحيث هكا كني تبغيه. مي ارتقرا اسمي غير تخدم le parlement. Tu vas être obligé de protéger le Parlement par la police contre le peuple. Dans un pays où le Parlement est protégé par la police contre le peuple, on n'appelle pas ça la démocratie, on appelle ça la dictature. Parce que logiquement, le Parlement, normalement, il faut يسوي وما إلا غداوي le Parlement من بعد أسن تدور la police ولا خفى الشعب. Ça fait oui, non? Et puis à la fin, tu as fait les élections présidentielles, tu as changé la constitution, tu as fait l'Assemblée nationale, et tu as le peuple continue de manifester. لا شو تخدموا وتخدم باش معك. لا يجيك جاليات مثلا الساكين اثنين تعرضون par tous les moyens. هادشكان كرا قرغسنا الرباية في طيوان. تروحون دا كاكي تشنشونن من دا كاثي تشكعنا كاكي شي اسم زعما الحراكة ها هو كاين فينا المطب والحراكة كاكي وما كان والو هكا واقيلا اسم شحال هاك تممتيها خاطر زرم ملي زرم ندغرت الحق لا ديكتاتور الدرجة مقارنة كذ لا ديكتاتور l'état chronique de la dictature تزرم دا شوت اسمي غير تسيوض تزرع ديك قراينون l'idée بلي on peut rien faire اسمي غير تسيوضن انا قنعن بلي نزمير الا كنا نخدم اسني ربحان مي طونك مازال يا اليوم ديوان يومن بلي il est possible yes we can c'est possible d'aller de l'avant c'est possible de changer السني مازال هذا رقاقين مازال هذا رقاقين هاو ندينيغ خاطر تيكوات شكان داك كيويا اقبلت ديوغا الحراك انا خلاص الحراك دوكا الشعب برد و80% من الجزائريين حمدوا ربي وخلاص وثورا قيمت كان الشيخ الطريقه اللي نسى غادي يعني يفوت طاعه الحكم هذا كان تصبيح ونقيم انا ندعو يوغا القرن غير ماشي كل مره تشتكي نروح هاد تشتكي ربي سبحانه مير ثقرا زمان هذاك الخنفله اخطر
C'est du déjà vu au temps colonial. C'est du déjà vécu au temps colonial. Et puis c'est du déjà vécu avec eux. C'est pour ça, Soura, Barakati Karkas. Inès Mouloud Mamri, tu peux tromper une partie du peuple tout le temps. Tu peux tromper tout le peuple quelque temps. Mais tu ne peux pas tromper tout le peuple tout le temps. C'est pour cette raison الساقين لن تسيكوال حاضرت لن تسيكوال قبل سن استضصان مالا كي دوالين تشمو محاض اي تزران باللي النوفمبرية والباديجية ولا هو تروي في اللاسنية تعرق انا سنتيك ليه وين يخدم النوفمبر نصح وريح هو جلاتي ديسنو الفو وين يساعدن برمي نوفمبر نتيذت وريح هو جلاتي ديسنو الفو الساقين ما ذي ذوي كذا ينايد يونو مسا ساكنين ينايد طابو جيت المنطقة تاعكم والله تأسفت حاجتين تأسفت الحاجة الماكلة تاعكم مرقة صحة حارة ماشي مليحة ايه وتأسفت تانيك تفيل هذاك اللي طلع نحى رابو تاع الجزائر وحط الفرشيطة من بعد ناسا كي تجاوبها ناس تولى تقسيطة كاين الماكلة حارة قاصحة ناس نكون إنسان لا غاسترونومي دو غير ناس نكون مازال ناس بويني القرة ناس ونسار الطوي وكنا نحفظ شارك مغلف شارك معري ودق بقلاوة تيلوفونير كل يا كنا n'a pas eu le temps كل c'est une gastronomie de guerre أنا كنت أدوي ديمانيك ناس تسنات ناس والأروقان تعزوا والأروقان تعزوا والله في أعز أوقات المحن اسمي ما تشطاس يثيدي جبذن إما ولا لن تساوي انت داو بردصو لن تساوي انت دي الجيوب نسان ثوراني ميترم تشوا وتشطحم يسان الله الله هرتا قرا الله الله هرتا قرا سي بور سا مرات يوركازيك شبانا ماكين هذا مازال سي توت ان ليون سي توت اون ترانسميسيون دو كومبا دو جينيراسيون مي الساكين الحق ريوث نتسوات هيث مثلا زرا ملي المرين الصح اللي في غراوله المرين ماشي ما فيش من لا صال دو بان توالي ضيماني يتسكليخ المرين لا صال دو بان خاطر اكدفك الشبيحه ما كنت شبحها زرا من المرين الصح سي كوا المرين الصح سي كونت تو ريغارد ويغين سي كونت فو ريغاردي فوز انفون كونت فو ريغاردي votre fils les yeux dans les yeux, vous allez vous rendre compte. Est-ce que vous avez été un homme? Non, vous avez été un lâche. مالات مقلض ميك اللي ندقولن نتسارا كي دي خبران ذا شو تلير اسك تلير درقاز دووال درقاز ديسا درقاز بوثيساس في النوغ يوا كناس دجض اسكان نتلويث نتفات الناس اللي ذوين يغور الزمان ذوين يروح نقغرو أزدجض أينو المعين دايقيك جنايز مثلا الساقي تقراولا أطاسي قدران دي تقراولي ويناقين يغال خدمين كونتر ريفولوشن ils utilisent tous les moyens possibles vite joué ils attaquent les personnes أكمل كيثورا تقبلات الصلصة ولا شوشوت نينارا بغا وانا دايني راه يرزني فادنا انت سي تو الكونترير هي التكلت ما راه دازن دينا تسنرنون دينا الشحنه ايوا كنا نرنوها منو ايوا كن اتيمغور تقرا ولانا دايكي قال جنايت مثلا الساكين شحال يشبح الحال ما يلي بثدرتك شبان تاكي يرقاسني كوني شبان السلايم الصوت نون از تسلن سي وهران از تسلن سي ثلايمسان از تسلن سي ثمن غاس از تسلن ذي المكان نتمورت از تسلن
الجزائريين قلان سي البحر ذاكين اظفرحني السون اظفرحني السنة امي زران باللي فقراولا مازالت تكمل خاصو لما ثيكوان هذه اللي نعوقا هذه اللي نعوقا اسمنا غاتبان اسمنا كاتبان بنادم تعتبان ماشي خاطر عتبانك دغا اتبرو ضي طبل دكامان نغاد كل خنف الله كرن ذا شكرك تشوفون اشيني كتشني كويد اول كتشني كويد الزعيم ام قران هذه قميون مشيت تقارن قبايليت ويبغانا ذي يزور يا رقيق وين بغانا ذي يزور يا رقيق وين يبغان هذه النغد الصح هذه يخدم في ثمورت ويتراجو يا راه تخدم في الناس ثمورت هذه اللي غادي يصوب الدرجه الكويدي هذه اللي ذا حقانين هذه اللي متواضع زرم باللي ذي الفهامه ذي الفهامه بومذان اعلى درجه الاحترام هي التواضع لا فالور لا بلوز élevée de la personne هي التواضع c'est la modestie. Certains confondent entre le fait que je suis modeste et le fait semanas shabawiya. Oui, je m'adresse aux couches populaires. Moi, je veux rendre la politique. C'est une chose simple. Car la politique, c'est pas les grands mots de la littérature. C'est pas les grands concepts. C'est pas savoir rouler la langue française. ماشي غادا سنكرا سي مسلايين من بعد حتبني منسن ايهو حتبني ثران ديك ينوان غرانا ما حتبني ثران ديك ينوان ارسل سي ضرنيك ديال القاها تدون الشغل ديال القاها ويا لون دينيه الطاس ديوان هذاك المن لا نعشيت ياك توجور قراغاسن سي كوا لا بوليتيك لا بوليتيك لينا نتعاش يلاس يتواشوا لنا زرا مرا ديكاران ليسيان نغا ليسيان نغا ان étudiant نغا اون étudiante هذاك الصباح باش تروح على لونيفرسيتي غادي يروح على لونيفرسيتي ولي ساعه مصروف اش راه يخدم يدي دوار ديك وخام هذه تسالي تسدر ابري ذا نوان راه يحسن بلي لك ريك خصان سي لا مامون et pourtant les mamans ne sont pas des diplômés des universités ذول et puis العقل c'est ça ما توالي ميس نغي ليس تزيد تسنى ديك وخام داك خصان il s'adresse au pouvoir. Ça dépend de la nature du pouvoir. Est-ce qu'il s'agit de est-ce qu'il s'agit de Jibitchor, est-ce qu'il s'agit est-ce qu'il يوعر, est-ce qu'il s'نغوري سلارة. من بعد تروح الرغوصة ستينيها تغاو الزريضة باللي غساكين إلا قوم مصروف هاد شغل تبورت هذه يهضرون عن ديالوج هذه عن ديالوج سيري. Au bout de 5 minutes, 10 minutes, vous avez le budget du transport, le budget de l'éducation, le budget de la santé, vous avez la loi de finances, ذوك السكواسة تزر الناس كذا زوير ندير لا الدال انا غاتزوج فاطمة انا غتخطبنا عليه انا غمشاكني مرة الحن شغل تساكين لا بوليتيك. La politique n'étant pas d'avoir un diplôme de docteur d'État, la docteur dans le droit, la professeur du droit constitutionnel. Non, il faut séparer la séparation des pouvoirs. Allah, on donne les pouvoirs pour les séparer. Pouvoir judiciaire, pouvoir exécutif, pouvoir. La judiciaire, là, الجزائر تدار بقوانين غير مكتوبة. عندها تروح تدفض بلي تسدو تمورت avec des lois non écrites. Les lois écrites ne sont que décoratives. Et c'est pour cette raison qu'on a vécu 60 années de mensonges, avec de fausses constitutions, de faux parlements, de faux partis, de fausses chaînes de télévision. Hacha, l'un des chaînes de télévision, et je salue particulièrement Berber Télévision au Qanat al-Magharibiya
اللي وقفوا مع الشعب. ومن بعد مديد ويكينيغ اداوين كرا النخبه بالعكنونياني تصب من بعد كيني حسب يعني تحليلي البسيط انا كجامعي اكيد انه هناك حراك اصيل وهناك حراك اخر. الله الله ثورا نبغى نزار الحراك مزوارون السمامس الشرذمه، الحراك مزوارون السمامس المغربيهم، والحراك نتورا السمامس حراك الزواف وحراك الانفصاليين وحراك الارهابيين وحراك كذا. ايادي خارجيه وقال لي دحدوحيين هكا عندنا الحق ورصه. سي بور سيت ريزون ايات مثلا كاينين مرادينيغ تيلوفان تسرسغ القاعه زرا تساد حيو عيون ومسلاي نعلم السيري علم السيري رحم ربي